عندنا هاي slide نا مالت lymph node secondary carcinoma. قاعد تشوفون هاي قلنا tumor cell، هاي ال gland. قاعد تشوفون هذا مثل ال lining، هسه صاير خط بنص ال slide. هذا هو عبارة عن gland كبيرة، هاي ال lining مالتها باردة، هاي قاعد نفتر. هذا الوردي. الوردي صاير، okay. كمل هنا. هذا كله هو ال lining مالتها، يعني gland كلش كبيرة هذه، وببطنها فد سترة يعني material. هاي ال material هي necrosis and hemorrhage. فهاي gland كبيرة فيها necrosis and hemorrhage اثنين بعض. قاعد تشوفون هسه هذا الأحمر بالنص. كل لون احمر وواحد يجي مثل قهوائي. بس هنا اي، هسه انت عندك هذا الاحمر، عندك بصفه هذا لون مغاير، فواحد necrosis واحد hemorrhage. okay.